الله ايوه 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 رأيته الله اكبر. هيا امي، هي صواريخ القبة بيلحقوا من هون. هيا عاد. رأيته هذول القبة هذول. يوي رأيته. وين هو؟ هاي في الجبل. غير يا بيي الله اكبر. الله اكبر. هيو الله اكبر. بدماء قاسم سليماني، بدماء أطفال غزة وأهل غزة. الله اكبر. هيو هي الصوت كمان واحد فقع. الله أكبر. هي كمان غاز. الله أكبر. صور العزة الإسلامية. الله أكبر. هذا اليوم سيكون من التاريخ. هذا تاريخ اليوم الإسلامي، بداية النصر الإسلامي. الله أكبر. وصل الضيف الإيراني. الله أكبر. فلتخلص أمريكا، فلتخلص إسرائيل. الله أكبر. الموت لأمريكا، الموت لإسرائيل، النصر للإسلام والمسلمين. صوت الانفجارات. يا لبعث الحيدري. فيش نتوني. سجدة إسلامية. الله أكبر. الحمد لله. يا الله. الله أكبر. الله أكبر. لحظة المنظر. يا الله. الله أكبر. نزل. ضربوها. وصلوا. الله أكبر. وصلت. نزل. هي ضربوه. من أرض الخليل رابع أيام العيد. اللهم انصر إيران. لبيك يا إسلام. لبيك خامنئي. لبيك يا غزة. بدماء أطفال غزة. الله أكبر. السيد علي الخامنئي هو من ينتصر لنساء غزة. الله أكبر. من أرض الخليل. هذه سماء خليل الرحمن. رأيته. طبعا بأم العين الصواريخ نزلت وضربت وراء الجبل غاد. ضربت المستوطنات الصهيونية. إسرائيل، النصر للإسلام والمسلمين. يا الله. يا لزارات غزة. يا لزارات أطفال غزة. يا لزارات أبناء غزة. أيوه. نزل. الله أكبر. يا الله. أصوات الانفجارات. الله أكبر. الله أكبر. يا الله.
سلام على السليماني. كلما أضاءت سماء فلسطين سلام على السليماني. الله أكبر. الله أكبر يا رسول الله انتقام سخت. الله أكبر. إن شاء الله ما راح يسيبه، إن شاء الله ما راح يسيبه. الساعة ما خلصت، الساعة في كمان. الله أكبر. هاي حفلة جديدة. الله أكبر يا إلهي. الله أكبر. هاي وصلوا، هاي نزلوا راح القبة الحديدية على الفاضي. الله أكبر. النصر الإسلامي والمسلمين. الله أكبر. يا محمد الله أكبر. يا رسول الله صادق الوعد، يا صادق الوعد. هاي صفارات الإنذار ضربت. صفارات الإنذار ضربت. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. هذه بينها مستوطن التيلة بتزمر. سمعتهم تيلة هم اللي ايوه. الله هاي أصوات بيننا بين عتيلم والثاني اطلع جهنم فتحت. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. اللهم انصر الإسلام، اللهم انصر المسلمين، اللهم انصر أهل غزة. يا لدماء أهالي غزة، يا لدماء 33,000 شهيد لم يتحرك لهم سوى إيران ومحور الإيمان، معسكر الإيمان ضد معسكر الشيطان. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. معسكر الإيمان ضد معسكر الشيطان. الله أكبر الله أكبر.